واتبعت سنن نبيه صلى الله عليه وآله حتى دعاك الله إلى جواره فقبضك إليه باختياره وأنزل أعداك الحجة مع ما لك من الحجج البالغة على جميع خلقك. اللهم فاجعل نفسي مطمئنة بقدرك راضية بقضائك مولعة بذكرك ودعاء للتقوى ليوم جزائك مستنة بسنن أوليائك مفارقة لأخلاق أعدائك المخبتين إليك وابها وسبل الراغبين إليك شارعا وأعلام القاصدين إليك واضحا وأفئدة العارفين منك فاسعا وأصوات العاملين لديك محفوظا وارزاقك إلى الخلائق من لدنك نازلا وعوائد المزيد إليهم واصلا وذنوب المستغفرين مغفورا وحوائج قلبك عندك مقضية وجوائز السائلين عندك موفرا وعوائد المزيد متواترا ومواعيد المستطعمين معدة ومنايل الطماء لديك مترعا. اللهم فاستجب دعائي وقبل ثنائي واجمع بيني وبين أوليائي بحق محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين عليهم السلام إنك ولي نعمائي ومنتهى مناي وغاية رجائي في منقلبي ومثواي. أنت إلهي وسيدي ومولاي اغفر لأوليائنا وكف عنا أعداءنا واشغلهم عن أذانا وأظهر كلمة الحق واجعلها العليا وأذهب كلمة الباطل واجعلها السفلى إنك على كل شيء قدير. السلام عليك يا مولاي يا أمير المؤمنين وعلى رجيعيك آدم ونوح وعلى جاريك هود وصالح وعلى الملائكة الحافين بقبرك الشريف ورحمة الله وبركاته. زيارة الإمام الحسين عند قبر أمير المؤمنين. السلام عليك يا أبا عبد الله السلام عليك يا ابن رسول الله السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدتي نساء العالمين السلام عليك يا أبا الأئمة الهادين المهديين السلام عليك يا صريع الدمعة الساكبة السلام عليك يا صاحب المصيبة الراتبة السلام عليك وعلى جدك وأبيك السلام عليك وعلى أمك وأخيك السلام عليك وعلى الأئمة من ذريتك وبنيك أشهد لقد طيب الله بك التراب وأوضح بك الكتاب وجعلك
إحساس تهوينك، ما خاب من تمسك بك ولجأ إليك. صلى الله عليك وعلى أخيك بالفضل العباس، وعلى أختك أم المصائب زينب. السلام على المرسلين وعلى حبيبي وعلى أولادي وعلى أصحابي ورحمة الله وبركاته. قد فنيتم ما بين بير الشفاء، لا تمدوا لكم عن الشمس ظلا، فابن طه ملقا بلا إقبال. لا تذوقوا المعين وامضوا ضمايا، بعد ضام مضى بحد الغرار. حق أن لا تكفنوا هاشميا بعدما كفن الحسين الذاري. لا تشقوا لآل فهر قبورا، فابن طه ملقا بلا إقبال. بإجازتك سيدي يا أمير المؤمنين، واحطئ الروس إن رأس حسين رفعوه فوق القنا الخطالي. وبعد هتكوا عن نسائكم كل خدر، هذه زينب على الأكوار، حملت على الأكوار بعد خدورها. الله ماذا تحمل الأكوار، نادى بن سعد زينب طلعوا، احرقوا قلبها براس اخوها، وان بكت بالسوق اضربوها. ركبوا الخيل ردوا صدر اخوها، رحم الله من نادى وحسينا. ركبت لابن الجيران 10 ناست خيلهم ويل على صدره. ماجور يا ابو حسين ماجور، والله نايم وصدر حسين مكسور. رد التفت والعقل مذعور، نادي يا زهرة يم البدور، قبرك خف من دون القبور. يم اجيب قطن لبني يشوك كافور. جاء في الحديث الشريف إذا مات العالم ظلم في الإسلام ثلمة لا يسدها شيء إلى يوم القيامة. رحم الله آية الله العظمى الشيخ لطف الله الصافي الكلمايقاني، اللهم ارحمه برحمتك الواسعة. هذا العالم الجليل الذي أفنى عمره في طلب العلم وفي إعطائه وتدريسه. يا أمير المؤمنين هذا ضيفكم هذه الليلة، يا أبا عبد الله ضيفكم هذه الليلة. ما شاء الله التشييع حضره العلماء، حضره الوجهاء، حضره المؤمنون، لكن
حر قلبي لإمامي الحسين عليه السلام. ما غمضت عينه أيدي أحبته ولا جنازته شيلت بتوقيني. يقول السيد الرضي وخر للموت لا كف تقلبه إلا بوقع من الجرد المحاضير. غسلته دماه قلبته أرجل الخيل كفلته الرمول. أتراني أغير وجهي صونا وعلى وجهي تجول الخيول. يوم أول رجب زيارة الحسين ليلة جمعة أيانا عيان رجيت غيبة مقبلة فعرج على مكسورة الضلع مطولة وحدث بما مضى الفؤاد مفصلا. أفاطم لا خلت الحسين وقد مات عطشانا بشق فراتي إذا للطمت الخد فاطمة. يا الله اللهم صل على محمد وآل محمد. إلهي بحق هذا الشهر الشريف ومن ولد فيه ومن بعث فيه ومن قبض فيه اللهم عجل وليك الفرج في عافية. اللهم اعتق رقابنا من النار المجتمع